السلام عليكم، نتمنىكم تكونوا بأحسن الأحوال إن شاء الله. اليوم جبت لكم جوج وصفات: مربى التفاح مع اون طاغ التفاح بشكل جديد. بقاو معايا تشوفوا المقادير والطريقة. اول حاجه غنبداو بها هي مربى التفاح. غادي ناخذ 3 تفاحات ونحيد القلب ديالهم وغنقطعهم شرائح، نوضعهم مباشره في الكاسرونه مع القليل من الماء ونعصر عليهم واحد نصف حامضه. ملي نكملهم غادي نضيف واحد عويد القرفه، واحد 3 الحبات او 4 الحبات ديال القرنفل، مع القليل من السكر، نصف حامضه اخرى، والقليل من العسل، ومباشره فوق النار. هنا خصني نخلي التفاح ديالنا يطيب مزيان حتى يتشرب معايا داك الماء، عاد نبدا نعسل فيه باش نحصل على لا كونفيتور يجيني خاتر ويجي العقده ديال لا كونفيتور وتجي مزيانه. اي فوالا، هذا هو القوام ديال لا كونفيتور ديال التفاح ديالنا. غادي نوضعو جانبا ونخليه حتى يبرد، وغنديرو في قرعه تكون معقمه ونوضعو في الثلاجه نستعملوه بحال هكا للفطور الوليدات، وان شاء الله نشارك معكم دي كيك بلا كونفيتور ديال التفاح. فوالا ندوزو باش نوجدو العجين ديال لاطاغ ديالنا اللي غادي نخدمو اليوم. بالنسبه للمقادير اللي فعلا هي بسيطه، كنحتاجو البيضه والقليل من السكر. هنا درت ساور كريم، ممكن تعوضوه بدانون طبيعي. عندي القليل من الزبده والدقيق وخميره ديال الحلوى. غادي نخلي لكم المقادير في صندوق الوصف. الطريقه جد سهله. هنا درت البيضه، غندير معها السنيده وغنضيف لها الزبده، مع نبقى نحركها بالويسك مزيان ولا نخلط بيدي صافي. وغادي نضيف دانون مسوس ومباشره الدقيق مع الخميره، وغادي نعجنها مزيان صافي وندوز باش نشكلها معكم. انا هنا خديت هذا السيركل، هذا هو اللي غادي نحدد به الدائره ديالي. ممكن نتوما ديروها غير بالسكين مباشره صافي. وغادي ندوز باش نشكلها معكم. غادي نقطع بالموس او بهذا السكين ديال البيتزا من الوسط، نقطع الطرف الاولاني اللي مقابل معاه حتى هو نفس الشيء، نفس الطريقه بالنسبه للجانب الاخر، نفس الشيء ثاني. وغادي ندوز للجوانب، يعني ديما هذيك التقطيعه اللي كنقطعها هكا ضروري تكون قبالتها واحده اخرى صافي. غادي نقطعهم بهذه الطريقه وغنبدا نشكل بهم بحال البليغات. يعني غادي نطوي العجين، غادي نهز الطريف ديال العجين وغادي نطويه وغادي نشكل بحال البليغه ونضغط عليها بيدي هكا. يعني طريقه جد سهله بسيطه، ولكن كتعطي منظر اخر. وعلاش لا، علاش ما نغيروش؟ وممكن ديروها بطريقه عاديه.
بعد ما كملت الدائره غادي ناخذ هذا المرشم ديال الكابوزال او ديال الكعكات، وغادي نضغط من الفوق. هذا اختياري يعني، هو ما غاديش سميتو، غير كنبغي نضغط به باش نحاول نثبت دوك العجين من الفوق تبقى مسدوده عندي. صافي غادي ندوز عليه كاملين هكا، وغادي ندوز باش نكملوا لا طارت ديالنا. هنا خديت صفار بيضه مع القليل من الحليب، وندهن الجوانب ديال البليغات ديالنا. وهاد الفراغات غادي نزينهم بنصف قرقاعه. وهنا ممكن تغيروا ديروا لوزه او ديروا القليل من كاوكاو مهرمش، اختياري. انا حاولت نزينهم بنصف القرقاع باش تعطي منظر اخر، علاش لا. العجين اللي تبقى لي غادي ندير منه 2 شرائط، وغنشكل به اون بتيت طارت وسط لا طارت ديالنا. انا غادي ناخذ هاد لو بوتي سيركل وغادي نوضعو وسط لاطاغ ديالنا او عجين ديال لاطاغ ديالنا، وغادي نوضع هادوك الشرائح في الجوانب ونحاول نثبتهم. للاشاره فقط، هنا ممكن تستغناو على هاد الخطوه هادي، تقدروا ديروا الحشوه ديالكم مباشره وسط لاطاغ بهاد الطريقه هادي حتى هي كتجي زوينه وكتجي راقيه. انا للاختيار او للتغيير حاولت اني ندير هاد الطريقه هادي، وغادي نضيف عليه كريمه ديال اللوز كانت تبقات لي باش ما نضيعهاش. هي غادي نديرها كطبقه سفليه قبل من لا كونفيتور. الطبقه ديال لا كونفيتور هي غادي نديرها في هاد لا بتيت طارت، عاد غادي ندير الطبقه ديال لا كونفيتور. يعني هنا بالنسبه للطبقه ديال كريمه اللوز ممكن تستغناو عليها كيف ما تقدروا تستغناو على هاد الطريقه ديال لو سيركل. يعني ما توفرش عندكم لو سيركل تقدروا ديروا الحشوه وسط لا طارت مباشره، وغتعطيكم منظر اخر ومنظر راقي، علاش لا. هنا كنوزع كريمه اللوز على لا بتيت طارت ديالنا. بالنسبه للناس اللي بغاو يديروا كريمه اللوز غنخلي لكم رابط الفيديو في صندوق الوصف. هنا ممكن تستغناو على كريمه اللوز، انا تبقات لي وما بغيتش نضيعها، كانت عندي في الثلاجه ما بغيتش نضيعها. نتوما تقدروا تستغناو عليها، ديروا غير لا كونفيتور مع شرائح التفاح، فعلا كتجي رائعه وحتى المنظر كيكون راقي جدا. يعني ممكن تستعملوها وممكن لا. هنا للتغيير فقط، انا شاط ليا يعني ماشي اجباريه، شاط ليا ممكن ديروها ممكن ما ديروهاش. كيف ما كتشوفوا معايا هنا وضعت لا كونفيتور فوق كريمه اللوز وغنبسطو بهذه الطريقه هذه. وبالنسبه للجوانب درت لا كونفيتور في بوش ونبدا نعمرهم هكا بشويه بشويه، يعني ندير القليل من لا كونفيتور في الجوانب هنا باش تكون عندي لا طاغت كلها عامره. هنا خديت شرائح ديال التفاح هو اللي غنزين به لا طاغت ديالنا. هنا غادي نضيف القليل من السكر فوق التفاح. ممكن تضيف لا كونفيتور، انا ما بغيتش ديك لا دورور تكون بزاف، بغيت يبقى داك اللون ديال التفاح بهذيك الطريقه هكاك. ممكن ديروا لا كونفيتور، القليل من لا كونفيتور من الفوق حتى هو كيعطي منظر اخر. لا طاغ ديالنا جاهزه باش تدخل الفرن. غندخلها للفران على درجه الحراره 350 فرنايت او 180 سلسيوس لمده ديال 40 دقيقه. علاش 40 دقيقه؟ حيت انا عندي لا كريم داموند. الا ما كانش لا كريم داموند 25 دقيقه راه كافيه باش طيب لكم لا طاغ ديالكم. وهذه هي لا طاغ ديال اليوم مع مربى ديال التفاح اللي فعلا بشكل جديد، وعلاش لا ما نغيروش. دمتم في رعايه الله، للملتقى.